سوي بك يعني؟ شبيك؟ بدلي شبيك؟ ما تشوفين عدل؟ يا عيني انت ما شفتك. يا ابوي ست اماني، انا معجب بيك وارد اخذ وياك سيلفي. اي ما يخالف، ما عندي مشكله، بس ان شاء الله في المستشفى مكسر انت. بابا يا مستشفى، يا مستشفى ابوي، هناك بالمستشفى ياخذون سيلفي رجلي، دخلنا ناخذ سيلفي هنا عيني. يا سيلفي شنو غير ياخذ لك اشعه. بابا هم عندهم اشعه؟ لك عيني السيلفي، سيلفي لك عيني، الشرطه وينها يابا؟ يلا. يلا عيني، يلا عيني. تليفونك شو؟ نامي. الله، شنو؟ عفوا، الشرطه وين الشرطه ترى؟ يلا يلا يلا. يلا حياتي. جالكسي. اي لك عيني جالكسي حبيب وياك، ابتسمي حياتي، ذبي شعرك على صدري. الشرطه وينها؟ فدوه شكو حياتي، شكرا. اي هاي اي. بعد ما في شيء؟ لا. وانت يا اخي ما في. رجلي، الشرطه، الشرطه رجلي. دير بالك، دير بالك بالسوقين، مو تنتبهين بعد. بعد ما انتبه. خوش حياتي، توكلي حياتي، فدوى العينك قلبي روحي. اخ يا أبي. افضحك اليوم، اليوم انشر الصورة حياتي. ها شنو؟ تأخرت على موعدي ويا براء حمزاوي، راح اختل ورا سيارتها حياتي.